ولك شو مسهرك لهلا؟ بس فهمني انت ايه، انت شو مسهرك لهلا؟ انت اللي عم تتابعني وتشوفني هلا، شو مسهرك لهلا؟ قوم وروح نام طب، او اقعد بالزاوية وبكي. برشلونة أخذ بطولة الدوري، نعم. كنت متأمل إنه يخسر برشلونة يلي عم يعمل ريمونتادايات عليك وعلى الفرق الأقوى منك، وبشوط واحد بدك إياه يخسر ويخسر بطولة الدوري، بطولة الليغا. مبروك لجماهير برشلونة، مبروك لجماهير برشلونة الموجودة بالوطن العربي، فوز برشلونة ببطولة الدوري، بطولة الليغا، وحصوله على العلامة التامة خلال هذا الموسم. 3 بطولات، كأس السوبر، كأس الملك، والدوري الإسباني، الدوري الليغا. هذا الموسم فليك اشتغل شغل طيب. برشلونة عم يوصل رسائل قوية للأندية الأوروبية والأندية الإسبانية وخصوصا ريال مدريد بأنه قادم الموسم القادم وبقوة. فاحذروا برشلونة يا جماعة ريال مدريد. وبنهاية الفيديو انت اللي عم تتابعني وتشوفني هلا ما بتخسر شيء، كبيس زائد، يعني ليش قاعد عم تتفرج علي بس؟ كبيس زائد وعملنا like وإعادة نشر، وإن حبيت تشترك بقناتي على اليوتيوب فوت على حسابي واشترك، موجود الرابط فيها، بحكي حكي رياضي عفوي وشوية أخبار. وسلام.